حتكون اغنية في tendance numéro 1. ومن بعد كيفاش تبدا تتنحى، تحبط 2 3، من بعد 10، ومن بعد 20، ومن بعد تتنحى قاع. بصح باش تكون numéro 1 بعد تتنحى définitif، ما كاش، فاهم؟ هادي jamais شفتها انا. مع الاول دخلوها في tendance générale باش ما يتحلب لهمش ال public، ومن بعد كي شافوا باللي الدعوة باينة وغنية تطلع، داروها numéro 1 في tendance musique، دخلت forcé، فاهم؟ بعد داروا كلش باش تتنحى ويتنحات. رغم المؤامرة نبقى في الصدارة. هاي ليكم tendance، مزيان اليوتيوب تاع الماريكان ماشي تاعكم. هكذا بال tendance ولا بلا tendance صوتنا مسموع، indépendant بدراهمي وفي بلادي ونحرحركم. نتوما بدراهمكم وب les boîtes production وتفتحوا les vannes تاع اليوتيوب و بهادوك البي بي تي في تاعكم اللي مسينين معاهم باش يفتحوا لكم les vannes وتسبونسوريزي ونجمة وجيزي ونقعركم. الله يداوي حالكم. والله يا خوتي غير كاين des boîtes production، ماشي des boîtes، boîte production وحده، ماذا بيهم نموت. شغل كيفاش طراف كينغ وداير هكذا بلا بينا، بلا ما سحقنا، بلا ما سحق حتى واحد. ايه باينة اخو، باينه.